بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا الله، يا الله يا رحمن يا الله، يا الله يا رحمن يا الله، يا رحيم يا رازق يا رحيم، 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 يا رحمن يا رحيم يا رحمن، يا رحمن يا رحيم يا رحمن، إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم. إن الله يغفر الذنوب جميعا، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير، يا راحم الشيخ الكبير، يا راحم الشيخ الكبير، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا نور الأرض والسماوات، يا نور الأرض والسماوات، يا نور الأرض والسماوات، يا نور الأرض والسماوات، يا ذا العزة والسلطان، يا ذا العزة والسلطان، يا ذا العزة والسلطان. لا إله إلا هو الحي القيوم، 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 لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله العظيم الحليم، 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 لا إله إلا الله رب العرش الكريم. سبحان القائم الدائم، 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 سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم، لا إله إلا هو الملك القدوس، لا إله إلا هو الملك القدوس، هو الله الخالق البارئ المصور، لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب، لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. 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 يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. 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 يا عزيز يا جبار يا متكبر. يا عزيز يا جبار يا متكبر. يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل. يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل. يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل. يا تواب يا أواب يا وهاب. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ربنا وإليك المصير. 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 ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. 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 لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان.
رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. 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 سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. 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 هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. قل هو الله أحد الله الصمد. قل هو الله أحد الله الصمد. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. يا مجيب يا رقيب يا حسيب. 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 يا رافع الدرجات يا راحم العبرات. يا رافع الدرجات يا راحم العبرات. هو الله الخالق البارئ المصور. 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 هو الله الخالق البارئ المصور.
هو الله الخالق البارئ المصور. إن في خلق السماوات والأرض إن في خلق السماوات والأرض إن في خلق السماوات والأرض لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. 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 ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله الواحد القهار. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 لا إله إلا الله العظيم الحليم. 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 سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الحي القيوم. سبحان ذي العز والجبروت. لا إله إلا الله سبحان الغني القديم. لا إله إلا الله سبحان الغني القديم. لا إله إلا الله سبحان الغني القديم. لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان رب العالمين. سبحان القائم الدائم. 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 سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك القدوس. لا إله إلا هو الملك القدوس. هو الله الخالق البارئ المصور. يا ذا العزة والسلطان. يا ذا العزة والسلطان. يا ذا العزة والسلطان. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله. لا إله إلا الله الواحد القهار. إن
إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إن الله يغفر الذنوب جميعا يا رازق الطفل الصغير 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 يا راحم الشيخ الكبير يا راحم الشيخ الكبير يا نور الأرض والسماوات يا نور الأرض والسماوات يا نور الأرض والسماوات يا ذا الجلال والإكرام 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 لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش الكريم اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم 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 لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ملك يا قدوس يا سلام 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم
سبحان الله الحي القيوم سبحان القائم الدائم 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 ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم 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 لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم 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 أستغفر الله وأتوب إليه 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 الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين يا ذا العزة والجبروت يا ذا الملك والملكوت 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 يا نور الأرض والسماوات يا نور الأرض والسماوات يا نور الأرض والسماوات رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت
وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمري قد جعل الله لكل شيء قدرا. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. اللهم أنت إن قطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك. يا ثقة من لا ثقة له لا ثقة لي غيرك. اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب
رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد، وأغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك، يا حي يا قيوم. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، ونبهني فيه عن نومة الغافلين، وهب لي جرمي فيه يا إله العالمين، واعف عني يا عافيا عن المجرمين.